واذا راكي حابة ديري ال filler وجاك غالي، اروح نوري لك الوصفة الطبيعية بواحد المكون كاين في كل دار، راح تتشوكي من النتيجة. هذا ال filler يصلح للشعر المنفوش الناشف المتشابك، والمكون هو الحليب. الحليب راح يعاون على تنعيم الشعر تاعك وتعزيز اللمعان تاعو. نجيبو كسرونه ونحطو فيها كاس حليب كيما راكي تشوفي هكا، ونجيبو المكون اللي يخليه يولينا comme une crème اللي هي النشا. حطي مغرفه صغيرة برك، ما تكثريش الكمية وتروحي تتحمسي، كمية صغيرة هذا ما كان، ونحطوها فوق النار تكون متوسطه، وتبقاي تحركي فيها حتى تلحقي لهذا القوام كيما راكي تشوفي، يكون شوية سائل وماشي عاقد بزاف. فرغي في bol باش تبرد لك هذ المكونات، وشوفي لي القوام ديالو كيفاش يجي كريمي خفيف، يجي عاقد شوية هذا ما كان ماشي بزاف. وزيدي لي زيت جوز الهند اللي راح ينعم لك شعرك، يرطبوا لك وينحي لك هذاك التشابك اللي يكون فيه. نحطوا كمية صغيرة هذا ما كان منه كيما راكي تشوفي، قسم غرفة الى ملعقتين، وتخلطي لي المكونات مع بعض، وتجيبي ال pinceau اللي تابليكي به les soins ديالك. شوفي لي القوام ديالو، تابليكي على شعرك من الجذور حتى الاطراف، تغطي شعرك بساشيه وتخليه ساعة الى ساعة ونصف. بعدها تدخلي تغسلي شعرك عادي ب le shampoing ديالك وتنشفيه ب le séchoir ديالك. بعدها تروحي تابليكي le lisseur هكا باش تحصلي على هذيك الرطوبة وهذاك اللمعان. هذا ال filler الطبيعي تقدري تطبقيه مرتين حتى مرة في الاسبوع، وكل ما تحتاجي ولا تكون عندك مناسبة. هذه هي وصفه ال filler الطبيعي. اذا عجبتك خلي لي j'aime و commentaire.